السلام عليكم الاخوان، بونجور اتوس، مرحبا بكم توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك اللي ما كيبخلش عليكم بالكينتيات تاعو كيعطيكم طواكر وكيذبح لكم الفافوري. دونك انا هو الذباح ديال الفافوري. قبل ما نبداو الكينتي نتاع اليوم فوندغودي لو 9 افريل 2021 لو 17:30 بتوقيت ديال فرنسا. دونك حنا 16h30 رينيون ان كورس 4. دونك في باري فانسن. اول حاجه اللي بغيت نقول هنيئا للناس المتتبعين اليوتيوب، يعني داك الطرواك عرفتوه ما كانش عندنا، حطيناها لاخر دقيقه ها باش نكملوا به 8 اللي تما مع اتونسيون. دونك اللي سمع الفيديو مزيان وهذيك كان ساهل باش ياخذ 13 و 10 اللي دوينا عليهم مزيان، يعني بقاو تما 8 د نوامبر طوال. يعني بغيت نقول لصحاب طويل بالصحه والراحه، حنا في جروب اونلي فيب كينتي. دونك تحطوا 8 ديال نوامبر طوال فيهم الكينتي تاعنا بصحة الدراري، هنيئا ليهم وهنيئا لينا حتى حنا، لان الخلاص راه مزيان ب 30% ديالنا اللي نستاهلوها عند جدارة واستحقاق من عند 4 ديال الناس. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتي تاع غدا بغيت نبازي على شي كومونطيرات ديال شي سماطي بويض اللي يلاه كيتعلموا يلعبوا، غادي نوريهم لكم. دونك هاد السماطي بويض اللي يلاه كيتعلموا يلعبوا، اولا ديديكاس اختي مريم بوزيد، ما لقيتش كيفاش ندير السكرين جيتي معنا، مرحبا بك اختي اللي كتبتي، شكرا لك بزاف. ثانيا هاد خونا هذا يو ها قايد تاي راك تي نيت ما تي ما والو، راك سوقك خاوي وضعيف واسمطه بيضا. اول حاجه ياك، حيت انت هو الكعبه اللي تابع هاد الجروب، الا كانت فيك النفس ما تبقاش تتفرج في هاد الفيديو. فينا هو الربعه ديالك؟ فين هو الفافوري؟ الربعه ديال كاين شي ربعه في هاد الكينتي، الربعه ديال الليل ولا ديال الصباح؟ زيد هذا راه حاقد بزاف. فين هو السيس اللي ما كاينش؟ ها جا ولا ما جاش؟ ها كتبت لك كومونتير كاع ما بينتي وجهك، كاع ما جاوبتي عليه. هاد خونا راه ديما الاخوان كيكتب شي كومونتيرات في شكال، بغيتكم تاتاكيوه اليوم وتضحكوا عليه بزاف وديروا اكبر ضحكه في هاد الجروب. دونك سيس ما كاينش، كاين ولا ما كاينش؟ انا كتبت لك كومونتير جاوب الرويجل فينك غبرتي الشك. ها واضافه على ذلك واحد ختنا اللي كتبات ليا في الكومونتير عمرني جبت بونيس طروه، دونك سميتها ياسمين شي حاجه، كنقولوا لها بان حنا كنجيبوا الكينتي ما كنجيبوش البونيسات ديال 13 درهم وديال 14 درهم، ما عندنا ما نديرو بهم. ورجعي للماضي، الباسي هو اللي كيحكم، ورجعي للشهر جوج بالضبط شوفي واش جروب اونلي كينتي شد 30 كينتي متابعه ولا ما شدش 30 كينتي متابعه، هادشي باش غادي نجاوبك. دونك هادو بغيت نقردهم، داكشي علاش اي واحد يكتب شي كومونتير سلبي غادي نقردو في شنو سميتو في الفيديو الجاي. دونك دابا نكومونسيو الكينتي ديالنا الاخوان اللي عندنا به الغرض، ونخلي لكم نتوما تجاوبوا لي هاد الاخوان اللي درت لكم عليهم كومونتير في كومونتيرات نتاعكم. دونك اون كومونس نوت. عرفتي والله حتى كيضحكوني كيقتلوني بالضحك شي وحدين دوك صحاب دوك الكومونتيرات، بنادم صاحبي هاد الحسد هاد الدرجه كلها صاحبي. تسير دير قناه وحط اللعب ديالك، حط الربعه وحط السبعه وحط الثمانيه تاق، انا كاع ما نلعبهم. وإلا جاوها بصحتك انت، جاتك 4 2 7 وداكشي اللي كتقول 15 وداكشي، سير تخلص انت. انا نهار كندي مليون للفوق باش تعرف. دونك اون كومونس نوتر كينتي افيك لو نيميرو 1 سي Elgar, donc De Jesus, l'entraîneur, le driver qu'on garde, 7ème في المونتي ديستانس, 4ème, 8ème, 2ème. Donc بالنسبة لي هذا c'est mort, même des Ferris الله يعاونو. Et on continue avec le numéro 12, c'est Faslien Dorger. Donc l'entraîneur Lamar, le driver Guelormeni, déféré des 4, on garde 6 ans, 3ème, 5ème, premier, 2ème et premier في la musique نتاعو. كيبقى ما خاسر ما حتى شي عاود في هاد الكينتي نتاعنا نتاع غدا وضارب الواحد. دونك غناخدوه غدا كفافوري عندنا. Et on continue avec le numéro 3, c'est Foot Berrois. Donc Desartres, l'entraîneur, le driver, le canon, 7ème, 6ème, 7ème, 3ème, 2ème et 3ème. دونك دابا من هنا للفوق الاخوان، قبل ما نكملوا هاد الكينتي ديالنا ما بقيتش غنبلوكي بنادم اللي كيكتب كومونتير. اي واحد دار كومونتير غيدوز في الفيديو ديال غدا سلبي، مرحبا به.
دونك ساتيام سيزيام ساتيام تروازيام دوزيام اي تروازيام فاش يدوز بعدا نضحكوا عليه شويه نشبهوا عليه ضحك ونضحكوا الناس اللي معانا تاهم. دونك هذا تا هو كيبقى ما خاسر ما تيعاود في هاد الكينتي ديالنا داير 2850 في الفانسن كيبقى عاود محترم. وغادي ناخذ لكم ك توكار لو نيميرو 3. Et on continue avec le numéro 4, c'est Flash d'Alouette. Donc l'entraîneur Chavat, le driver même, deuxième déslancé, troisième, premier في la musique نتاعو. كيبقى ما خاسر ما تيعاود في هاد الكينتي جاي اول مره للفانسن. لونترينور سي شافات راه صراحه ما كيجيش يضحك معاهم في الفانسن. غناخذوا لكم ك اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 5, c'est Éclat de Saint. Donc l'entraîneur PRL, le driver Lagadec, déféré de 4, 8e, 2e, 3e في la musique نتاعو ديستانسي. دونك ندخلو نشوفو المزايا والخصائص ديالو. هاد العود ارجنتين فير 19 18 اورو 18 اورو 16 اورو. كتبقى عليه واحد علامات استفهام كبيره غدا. دونك نخليو هاد 5 حتى الاخر نقدروا نرجعوا ليه نقدروا نقتلوه. مي من الاحسن كنفضل ما خاسر ما حتى شي واحد في هاد الكاتيجوري ناخذوا لكم ك اتونسيون. دونك لو نيميرو 5 اتونسيون. Et on continue avec le numéro 6, c'est Flamago de Jean Angel. Donc l'entraîneur Kerans, le driver barrière, déféré postérieur, hangar de 6 ans, qui m'a كتشوفوا distance 0, distance, deuxième. ديك الدوزيام في ستراسبورغ كيبقى عاود ما يخلعناش غدا. Et on continue avec le numéro 7, c'est Exotic Jet. Donc l'entraîneur Mashkal, le driver Jean-Philippe Monclin, déféré des 4, premier, deuxième في la musique نتاعو. هنا المون ما كاينش غدا راه كاين الخلاصه الاخوان في هاد الكينتي. كيرونديل انزو سليب نشوف هاد انزو اللي كيرونديل 7 شكون هو الدوس تا غدا وقيلا مرونديله. دونك بالنسبه لي هاد لو نيميرو 7 غادي ناخذو لكم ك اوتسايدر حدا الكارت. Et on continue avec le numéro 8, c'est Elorec de Carrel. Donc l'entraîneur va, le driver même, hangar de 7 ans, il n'est pas déféré, un de 6e, 2e, premier, 3e في la musique نتاعو. Donc on gagne c'est le cross la roche تن باري فانسن ندير واحد 5 في 32,000 ديال الاورو. دونك حيت ما مديفيريش غادي ناخذوه في اتونسيون غدا le numéro 8. Donc le numéro 8 attention. Et on continue avec le numéro 9, c'est Flash de Void. Donc l'entraîneur Broyer, le driver Les Bourgeois, mal de 6 ans, déféré des 4, 5e, premier, 2e, 5e et 5e في la musique نتاعو. Donc كيبقى خاسر مع فيلي إليف 2150 متر. هنا في الباري فانسن الرابع هنا داير دوزيام. مي توجور هنا كنشوف 11 13 بارطون واحد 15 بارطون دار فيها نافيام. هادي 13 بارطون لي مالا يقدر يجي غدا 5 معاهم. دونك كورسا كما كتشوفوا راه صعيبه ثم صعيبه. دونك تسعود غناخذوا لكم ك توكار. Et on continue avec le numéro 10, c'est Feeling Boy. Donc l'entraîneur Drew, le driver même, déféré des postérieurs, hangar de 6 ans. Donc 4e, 2e, déslancé 3e, 6e, premier. هنا ندخلو نشوفو المزايا والخصائص ديالو. هنا 12 بارطون 10 بارطون 12 بارطون 18 بارطون فير داير 3e. هنا في الفانسن كيضربو فالكو اي فيلي. دونك بالنسبه ليا غدا مور عاد مروندي 25 مترو غادي نقتلو حاليا ونشوف. Et on continue avec le numéro 11, c'est Écran de Drop. Donc l'entraîneur Fate, le driver Matteo Abrevard, il n'est pas déféré des 4, 5e, 2e, 5e, 9e, 3e, premier في la musique نتاعو. دونك هنا 16 بارطون باري فانس ندار فيها 5e. هنا بوردو لو بوسكات هاديك الخساره اللي خسرها في 2100 داكشي علاش دزتها باش ما تبرزطناش.
كيبقى بالنسبه ليا هاد الأونز مالغري غدا راه مروندي، غادي ناخدوه ك troisième توكار مع جوج تويكرات اللي عطيتكم ديجا. Et on continue avec le numéro 12, c'est Enzo Sleeper. Donc l'entraîneur Mole Brock, le driver Christian Martinez, déféré des 4, Hongar de 7 ans, premier, 7e, 3e, 5e, 2e, 3e في الميزيك نتاعو. دونك كيبقى هنا في لاكابيل ندير بروميي، هنا في الباريفانس ندير 7ème، هنا 3ème في 43,000 ديال الأورو، هنا رابح الإكزوتيك أو مروندي ليه. دونك بالنسبة لي هاد الإنزو غدا غناخدو ليكم كفافوري. دونك لو نيميرو 12 سي ان فافوري بور موا، مالغري لا عطاوه هما توكار انا فافوري. هادي ديما بالنسبة لي انا، يعني الكوطاج ديالي انا كل كيدير الكوطاج اللي بغا وكيستف كيما بغا. Donc on continue avec le numéro 13, c'est Philly Elven. Donc l'entraîneur est Paul Rego, le driver David Thoman, mâle de 6 ans, distancé premier, 4e et 5e. Donc هنا 2100 on gagne, 2700 le cross la roche, 2100 في فانسن، هنا 2850 خسر مع فالكو داف لاحو 5e وهو وديس. كيبقى ديس احسن منه صراحة. دونك غدا هو مديفيري ما مديفيريش، انا غادي نقتل لكم تراس. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 14 سي فالكو دا فاروش. دونك l'entraîneur Jean-Michel Baudouin, le driver Eric Raffin, premier, 3e distancé 4e premier في الميزيك نتاعو. دونك هنا لافال ربح فيها، هنا كيلصق فيه الفيلينغ بي. شكون هو الفيلينغ بي؟ خصنا نعرفو شكون هو اللي لاصق على الكاطورز، حيت الكاطورز بالنسبه ليا غدا فافوري فحالي فحال الاخوان، غنحطو لكم كفافوري. لو نيميرو 14 سي ان فافوري بور موا. نشوف فيلينغ بوي، دونك هو الديس غادي نرجعو ليه وغادي نحطوه في الخانات ديال اوتسايدر، بعد غنعاودو نشوفو شي واحد نهبطوه لاتونسيون. دونك ديس سي ان اوتسايدر بور موا. هاد الكاطورز التريز غنزيدو لكم في اتونسيون، 13 في اتونسيون حيت لين وحده. Et on continue avec le numéro 15 et termine notre quintet. واليوم ندير لكم لا سيربريز غدا الجمعة، غنلعب لكم باز ديالي اكس ونزيد لكم مع داك العويدات اللي كاينين. جات هي هاديك، ما جاتش ما عندي ما ندير لكم حيت حنا كنلعبوا طوال 8 طوال. دونك هاد لو نيميرو 15 كيبقى 0 9 0 0 0 0 6. هذا واخا يدير الجوانح عنده ما غاديش يتعلق غدا. علاش غنلعب لكم لا باز؟ خرجوا لينا 9 نوامر، يعني 3 فافوري، 3 في الاوتسايدر و3 توكار و3 في اتونسيون. دونك خصني نعطيكم لا باز اللي غتقدروا تخلصوا بها افيك تركيز تام. دونك لا باز ديالي نتاعي غدا كلشي شد ورقه والسيلو ويقيد. 14 في الراس، لو نيميرو 14. دونك غادي نتبعوا لكم، غنحاول غادي نزيد سات دوزيام تريكه ديال الجيت راه زوينه، ما غاديش نعاود مره واحده اخرى. دونك غنعطي لا باز اللي كلشي يشد ورقه والسيلو ويقيد ويلعب الا بغى يلعبها. وغنزيدكم جوج كطروازيام، باقي خصنا عاود اللي غادي يتم الاختيار ديالو في لا باز ديالنا. غندير اكس 4 اكس في الكاتريام بلاس، غندير هنايا 9 في 5 بلاس. دونك 14 7 2 اكس 9 ار. و غادي نزيدكم تما كاينه 12 لو نيميرو 12. غنزيدكم 10، غنزيدكم الكات، وغنزيدكم 7، وغنزيدكم 11 والناف والطروة والطريز والويت والسانك، يعني غنزيدو النويمرات كاملين اللي عندنا. 7 عفوا راني عاودتو،
واخدينه في لاباس. دونك زدناكم هادوك النويمرات اللي بقاو كلهم 2 3 4 5 6 7 8 9 على برا والاخرين تما. دونك هادي هي لا باز نتاعي وهذا هو اللعب. هاد خصكم تشكروا الدراري ديال جروب اونلي كينتي حيت هما اللي قالوا لي غدا لعب ليهم شي باز ملي تخلصوا فرحوا. يعني انا ما كنقدرش نلعب لي باز واللعيبات وداكشي على حساب الناس كيخلصوا لي رزقهم ما كيبغوش يلعبوهم ما يخرج. دونك بوغ دومان قالوا لي عطاهم شي باز ولعب ليهم في اليوتيوب. علاش لا الدراري كلشي فرحان بالتيزورد نتاعو بصحه وهنيئا لكم. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا بارطاجيو واللي ما بغاش يتفرج بلا ما يتفرج واللي بغا يتفرج مرحبا به. نساو علينا لي كومونتير السلبيه والهضره الخاويه ديال بنادم راه ما كضرنا ما كتنفعنا ما كنتسوقوا ليها. واللي كيحط شي نمره راه كاع ما كنديها فيها انا راه كنلعبها لعبي من غير لعبي راه كاع ما كنلعبو. دونك بون شانس ا توس اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان. اللي باقي ما تابوناي كليكي على لا توش ابوني وفعل الجرس باش ما يبقى كيوصلوا الفيديوهات نتاعنا كاملين وما يزقل حتى فيديو. وكيبقى هذا القمر بنادم الا خسرتيها نهار كيرجعك ما كتعرفش تلعب ولا ما عرفتش راه مكاين شي واحد كيجيبها كل نهار. مازال حنا راه في السيمانه كنشدو 3 د الكينتيات 4. سيروا شوفوا لي برونوستيك كور الاخرين شحال كيزقلوا عاد كيشدوا لكم كينتي ديال 70 درهم ولا 80 درهم وكاع كيعطيلك في لاباس. فهمتي؟ قول لي عطاك د لاباس بحال اليوم بحال ديال اللي كيخلصوا مليون الفوق من 4000 5000 درهم الفوق قول لي يحطوا في لاباس. دونك بون شانس ا توس اي ميرسي. الله يعاونكم. وانا باقي كنصايب فيديوهات على قبل شي ناس كيكتبوا كومونتيرات زوينين وعزاز عليا وكندير لهم ديديكاس كاملين بهم. خويا صلاح خويا حسام خويا رشيد فؤاد داك النهار نسيتك بقى فيك الحال. فؤاد راك عزيز وغالي اخويا ومرحبا بك انت. رشيد مكناس ياسين نزيد صحراوي تا هو راه عزيز وغالي. كازا رشيد راه غبرتي عليا خويا رشيد. وعبد الله فاس تا هو شحال مشو. دونك جميع اللي ذكرتهم واللي كاع ما ذكرتهم يسمحوا لي راني غير نسيتهم وصافي. دونك بون شانس ا توس اي ميرسي والله يعاونكم.